مرحبا يا عمو. أهلين. أشو ليش قاعدون انت؟ نحن بشار الأسد قتلنا. أيوة. نهبنا. أشو إحنا بدنا له؟ لأننا قاعدين هون. أشو بدنا له؟ لأننا بنعبي مي بنشرب هون. أشو إحنا بدنا له؟ لأننا مالنا ذنب. أشو إحنا بدنا له؟ لأننا بنشرب هون. يا قلبي ليش عم تبكي انت يا عمو؟ بشار نهبنا. قتل بيوتنا. نهبي ما عندنا شيء نلبس والله العظيم. هدلكم بيوتكم؟ هدم كلهم ما عندنا شيء. هون نشرب مي. ما طريقتي نقعد عند الجماعة. ايه نقعد نسهر عندهم. اشو بيه هون؟ والله العظيم ولا خلانا نقعد دقيقة بالبيت. هو بشار الأسد واقف طيب نسقطه بهالصر معي. والله أكبر الله أكبر والصور الأحرار.